الحلوين، لا تنسوا الاشتراكات واللايكات. يلا نشوف مع بعض مشاهدة ممتعة. ماما، أنا وريمي رايحين نجيب مقاضي رمضان، بما إنه إن شاء الله رمضان بكرة. بدك شي كمان؟ ناقصك شي؟ لا، مو ناقصني شي، بس الأغراض اللي كتبت لك إياهم على الواتساب. ولا تنسوا تجيبوا زينة رمضان، أهم شي. okay ماما، تمام. يا بنت. هاي المكرونة السباجيتي اللي طلبتها ماما، بدها 2. سكرة، شو صار لك؟ قومي بسرعة قبل ما حدا يشوفك. أخ أخ يا ظهري، انكسر ظهري. أي. خلصوا العصير كله. خدي هذا الفيمتو قبل ما ياخدوه بسرعة. ها، حتى الشوكولاتة خلصت، ما في غير كم حبة. منيح في هذا البسكوت مشان أعمل فيه حلو. ها، تعي حبيبتي تعي، وين رايحة بالبسكوت؟ هذا البسكوت تبعي، رجعيه please. لا حقي، ماما قالت جيبيه. شوفي حبيبتي، وراكي في عرض على بسكوت كتير لذيذ، ألذ من هذا، روحي خدي منه قبل ما يخلص. لا ما أبغى، انتي كدابة. يا بنت، كم مرة قلت لك لا تهربي زي القردة؟ هيا امشي قدامي بسرعة. ها، أخذت البسكوت، شكلنا ما حنتحلى بكرة. شو رأيك نعمل سمبوسة بالموز؟ لذيذة كمان. ايه موافقة، يلا نجيب موز. ها، شو هاد يا لطيف؟ شو هالزحمة؟ ريمي، نسينا نجيب الزينة تبع رمضان. استني انتي بالدور، انا حروح اجيبها بسرعة واجي، ما حطول، دقيقتين بس، okay؟ لا والله، انا اوقف استنى بالدور وانتي تروحي تشوفي الزينة. انتي وقفي استني، انا بجيبها، انا اسرع منك. انتي اسرع؟ انتي بدك ساعة لتختاري، هديك المرة قعدتي ساعتين تختاري شو بدك تشتري بكلة. يلا بسرعة، انا حروح اختار الزينة واجي، استنيني. الله، في تشكيلة كتير حلوة والله. بدنا مخدات وفوانيس وزينة، وأهم شي الإضاءة. هاي الزينة كتير حلوة، بس ألوانها مو لابقة، فيها أصفر وأخضر، بس كمان بتطلع حلوة على الستارة. وهي الزينة حلوة كمان، وفيها لون أزرق لابقة مع الكنب تبع الصالون، بس الحبل تبعها قصير. الصراحة احترت، آخد هي شاملة كل الألوان ولا هي فيها أزرق مع الصالون تبعنا؟ ها؟ ياي، شو حلوين الفوانيس. خلص خليني اختار الفوانيس أول، بعدين برجع للزينة. هذا كتير حلو وفخم، إذا اشتريت منه 2 وحطيتهم على طرف الشباك، بس لو في أزرق منهم. ها، هدول كمان كتير حلوين. لا، هيك الموضوع صار أصعب بكتير، صار بدي مساعدة. ها، وين هالسكرة؟ صار لها ساعة عم تختار بهالزينة وأنا نسيت اشتري الشامبو تبعي. شوف هاي المرة إذا بترضى تمسك لي دوري دقيقة. لو سمحتي، لو سمحتي. نعم. ممكن تشوف العربية تبعي دقيقة واحدة بس، مشان ما يروح علي الدور، بدي أجيب شي ضروري من هون. طيب، لا تتأخرين. شو بدي آخد؟ أنا عادة بستعمل هذا النوع، ولا آخد هذا للشعر الناعم والطويل، أو جرب هذا الشامبو الجديد، شفت دعايته بالتيك توك لأنه شعري عم يتساقط. هذا كمان ظريف، جربته قبل هيك، بنعم وبيروح النفشة تبع الشعر. وهذا شامبو ضد القشرة، وأنا مشاكل الدنيا كلها بشعري. شو آخد؟ احترت يا ربي. ها سكرة، وين عربيتنا؟ وين الأغراض؟ شو عرفني أنا؟ مو أنتي كنتي واقفة بالدور عم تشوفي العربية؟ وين رحتي؟ وليش تركتي الدور؟ رحت جيب شامبو إلي وانتي طولتي، صار لك ساعتين عم تختاري بالزينة. وقلت لهي المرة اللي قدامنا تشوف العربية، قالت لي okay. لو سمحتي يا أختي. ها نعم. وين عربيتنا وأغراضنا؟ أختي قالت لك تشوفي العربية وقلتي لها okay صح؟ ما أدري، ما شفتها. ها شو ما تدري؟ طيب ليش قلتي لها بتشوفي العربية؟ وهذا التانج والعصير والأندومي من وين جبتيهم؟ كانت آخر حبة وإحنا أخذناها، ليش أخذتيهم من عربيتنا؟ ما أخذنا شيء، يلا أمشي من هنا. ها؟ لا ما رح أمشي، رجعي لنا الأغراض please، صار لنا ساعتين أنا وأختي عم ندور على الأغراض حتى لقيناهم. رجعي لنا أغراضنا لو سمحتي. أنت ما تفهمي؟ أمشي يلا ولا بذهب لك ال security. إيه ازهمي ال security مشان تفضحي حالك والناس كلها تعرف مين الحرامي. عيب عليكي. يا راشد بتقول حرامي، لحقني يا راشد بطني، أنا بولد الحقني بطني. مرحبا سمسم. أهلين سكرة، شو جبتوا؟ جبنا زينة رمضان أنا وريمي، هلا بدنا نبدأ نزين. إيه يلا ابدأوا، أنا هلا بخلص Xbox وبجي بساعدكم، باقي لي دقيقتين. مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا، كيف الحال؟ سكرة أعطيني اللزقة please من تحت. ريمي اشتغلي منيح، الزينة مو ظابطة، من جنب نازلة ومن جنب طالعة، وحطي الهلال بالنص. اسكت سمسم، ايه قاعد مرتاحة عم تعطينا أوامر؟ قوم ساعدنا وحاجة فلسفة، تعبنا أنا وسكرة لحالنا عم نشتغل. يا حرام، ايه طبعا رح ساعدكم، انتوا اشتغلوا وخلصوا وأنا بقيم، بعطيكم رأيي بس تخلصوا. ها؟ الحمد لله خلصت. مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا، كيف الحال؟ قد غبت وإليك اشتقنا، وانتهى بعدك صار وصال.